إن شاء الله عم ينحكى كتير بأمور حفلات بالداخل السوري. أنا ناطر، أنا غنيت على تقريبا كندا وأمريكا وأوروبا، وغنيت بكل مطرح إلا بلدي للأسف الشديد بسبب الظروف اللي موجودة فيها. فأنا بتمنى وبيحصل لي الشرف إني أغني ببلدي، وهذا حلمي كان يعني حقيقي. صوت عالي صوت يا ليل ويا عين، من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا عين ايدين بنظرة زوينة، يا ليل ويا عين من بعدك عمر ما هوينا. على الهوية السورية وعلى النفس السوري والفولكلور السوري بكلامنا وبموسيقتنا وبشخصيتنا اللي مشبعة من الشعب السوري والمجتمع السوري، وبننقلها للعالم العربي. يعني اليوم نحن واقفين بفرنسا بباريس عم نمثل الشخصية السورية اللي بتشبه الشباب السوريين. جد العذاب وحرق قلبهم.